الحمد لله رب العالمين. الحمد بضم الدال وليس بتسكينها ولا بفتحها، لا نقول الحمد لله ولا الحمد لله، الحمد لله نضم حرف الدال. رب العالمين، ربي بكسر الباء مع التشديد، رب العالمين، ولا نقول رب العالمين، لا، رب العالمين. الرحمن الرحيم بكسر النون، ولا نقول الرحمن الرحيم، لا، الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين، مالك بكسر الكاف وليس بتسكينها، بعضهم يقول مالك يوم الدين، لا، مالك يوم الدين. يوم الدين يوم وليس يوم، يوم الياء مفتوحة والواو ساكنة والميم مكسورة، يوم الدين. الدين بالدال وليس بالتاء، بعضهم يشد على حرف الدال فتخرج معه تاء يقول التين. إياك نعبد وإياك نستعين بتشديد الياء، إياك وليس إياك، إياك، لا، إياك، إياك. نعبد بضم الباء وليس نعبد، كثير من الناس يقول نعبد، لا، نعبد بضم الباء. نستعين آخر حرف من كلمة نستعين حرف النون، اسمع كثير من الصغار يقولون نستعين، وهذا خطأ يجب التنبه له. اهدنا الصراط، اهدنا بكسر الهمزة وليس أهدنا بفتحها، لا، اهدنا الصراط المستقيم، المستقيم بالقاف وليس المستقيم بالغين، المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، أنعمت بفتح التاء وليس أنعمت، عليهم وليس عليهم. غير المغضوب، غير وليس غير، غير المغضوب، المغضوب بالضاد وليس بالضاء، المغضوب. كذلك الضالين، ولا الضالين وليس ولا الضالين. سورة الفاتحة ركن من أركان الصلاة، ليست كغيرها من السور، فيجب أن نقرأها قراءة صحيحة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. ركن من أركان الصلاة، لابد أن نقرأها قراءة صحيحة. صحح قراءتك.